Bonjour mes amis et bienvenue. هاني في كولون اليوم ودايما normalement، وانا حبيت نوريكم تاني صوالح في كولون. دوكا هاني في Kölner Dom، هو معروف في كاع عالم. كي امريكان par exemple دخلوا في كولون هما بومبارداو كلشي، ب Kölner Dom خلاوه. وانا حنوريكم شوية من هذه بلاصة ونشوفكم دوكا ونوريكم كلشي ونشوف الى عجبكم حال، وكي عجبكم حال حنوريكم اكثر من يعني village بلايص فيهم histoire. هو spooky هنايا. نتوما شفتوا مرة في حياتكم هذاك فيلم اللي هو اسمه Lord of the Rings، يعني كي اراغون مات هذاك roi تاع Lord of the Rings، يخي حطوه هكاك في حيش. في ماضي كانوا يحطوا قبرهم في كنيسة ولا كما هنايا في Kölner Dom. دوكا هبطت تحت في Kölner Dom كيما راكم شايفين هنايا شوية. أنا دوكا هاني تحت Kölner Dom. طبعا هو عنده beaucoup de بلايص اللي مش معروفين، وكاين تاني ناس يقولوا تحت كولون كاين les bunkers secrets تاع نازيين وهكاك. وانا دوكا هاني كما انا قلت لكم تحت، وانا هاني ظنيت هاني كما كاين بنيان تاع رومان هنايا واحد يلقى دوك حجر. وما تنساوش هذاك Kölner Dom اللي انا موجودة فيه، هما بناو فيه mille ans، يعني الناس ماتوا من فوق. انا حنوريكم تانيك فوق كيفاش دايرة حاله وطاحوا، ويعني لازم تيماجينو كي يعني les Américains دخلوا على الكولون هما بومبارداو كلشي الا يعني هذه بلاصة خاطش يعني هما كان عندهم beaucoup de respect من هذا histoire وبني بلاصة تشوفوها ولا تلقاوها في افلام، يعني ما تشبه لكمش هذوك افلام تاع horreur وين يديروا rituel هكا يخبوا روحهم ورا هذاك rideau يديروا rituel satanique ولا هكا، ما باليش. انا قولوا لي les opinions تاعكم. انا واقيلا شفت beaucoup de films في الماضي. هذيك هي هكاك دايرة حاله كي طلعوا الكلنا. هذاك واش انا حكيت لكم مرة كما انا قلت لكم. هذا شقيت هنايا، هنا ماشي ممكن ندخل هنايا. Qu'est-ce que se passe? Qu'est-ce qui est ici? أنا راني خايفة من هذاك فيروس، كاين بزاف beaucoup de Et Et voilà، هذه كولون كيما راكم شايفينها. ثم فوق كنت هنايا وريتكم هذيك يعني بلاصة، يعني يقولوا لي واش تكون هذه بلاصة ما كانت تعرفت في 2015 في العالم، كانوا يهضروا على هذه بلاصة. هما قالوا les Nord-Africains et spécialement algériennes attaquaient les femmes، c'est la vérité. هما attaquaient les femmes. انا مانيش عارفة ومانيش فاهمة. هما قالوا في هذه البلاصة هما في سيلفستر تاع 2015 هما attaquaient les femmes، يعني بس انا ما ظنيتش يعني les gens civilisés يديروا هكاك شي، يجوا البلدان تاع الناس وبعدك يعني كيما واحد اوراجي ولا عباليش ي attaquer les femmes. بس قولوا لي la vérité، يعني نتوما راكم فاكرين زيريين ممكن يقدروا attaquer les femmes sans raison على جال باش يهربوهم من مجتمع؟ قولوا لي les opinions تاعكم. هذه هي بلاصة ترامب تاني هضر عليها في ال discours تاعو، très civilisé يعني. بصح حنايا كإنسان ناس من الجزائر normalement نورو كاع عالم حنا ماشي كيما les animaux. كما راكم شايفين واش مكتوب في هذا الكتاب: Les humains sont méchants. كما راكم شايفين تانيك في عيني هذا يعني méchanceté باينة، كاين ناس ماشي باينة، لازم نتوما تشوفوا كي تغلطوهم الا هما كاين méchanceté ولا لا. صراحة كما انا قلت انك une personne est comme un loup، c'est la vérité. Les gens sont comme les loups. وحبيت نهضر معكم شوية على les sujets، يعني كما أنا وريت لكم هما قالوا في العالم en 2015 هما les Algériens et l'autre Nord-Africains attaquaient les femmes. وأنا صراحة هذه شغلتني شوية، أنا شفتها très offensif، خاطر أنا كنت فاكرة في وقت تاع guerre d'Algérie les femmes كانوا يحاربوا مع les hommes في جبل ضد les colonialisateurs et cetera. كنت فاكرة ناس ماشي متأخرين، وبعد كي سمعت لي أخبار أنا استغربت شوية. قولوا لي les opinions تاعكم على هذا ال sujet، وعلاش les Algériens يقولوا عليهم هما يعني كان عندهم في هذاك الوقت حاجة في راسهم حتى ولو ي attaquer les gens اللي ما يعرفوهمش، اللي ما يعرفوش l'histoire تاع هذا انسان. هذه اشتغلتني شويه عادي، انا حبيت تهنيك نهضر encore une fois. تانيك هذه مشكله تاع beaucoup de sociétés، يحبوا يخرجوا نساء من وسطهم باش هما عندهم قوة على هذيك، يعني في politique، في richesse تاع بلاد، في beaucoup de choses. خاطش كي واحد ينحي femme عنده يحتاج بك ي contrôler les autres l'homme. قولوا لي les opinions تاعكم، علاش beaucoup de sociétés يحاربوا les femmes؟ تانيك في Algérie par exemple تانيك يحاربوا les femmes كي يخلوهم كاين شويه واحد ما يقدرش يدخل علاش les hommes attaquer les femmes، وعلاش هذه قابلية موجودة، وعلاش حراقة يروحوا من بلاد لبلاد باش يديروا هذوك حركات incivilisées. وقولوا لي les opinions تاعكم على هذا. شكون هذه؟